السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم وياكم عبد الله مازن. اليوم راح نتكلم عن موضوع مهم في الهارت اسكولتيشن في الكارديوفاسكولار سيستم اللي هو الاس 2 سبليتنج. مثل ما نعرف في داخل القلب توجد 4 صمامات، هذه الصمامات لما تنسد راح تولد لنا اصوات القلب. فاليوم راح نركز على الاس 2 سبليتنج، ولكن قبل ما ابدي اشرح عن الاس 2 سبليتنج والميكانيزم مالته بالتفصيل خلي نراجع نقطة مهمة، ما هي الصمامات الموجودة بالقلب اصلا حتى نعرف الاس 2 سبليتنج من شنو متولد وشنو الميكانيزم مالته. فهنا عندنا 4 صمامات. عندنا الصمام الاول اللي هنا هو الترايكاسبيد فالف، والصمام اللي هنا موجود اللي هو المايترال فالف. فعندنا هذه الصمامين لما تنسد الترايكاسبيد والمايترال، ترايكاسبيد زائدا مايترال فالف، لما ينسدون يولدون الصوت الاول في القلب. الصوت الاول اصوات القلب خلي بس امثلكم اياها، اللي هي مثل لب دب لب دب، فهذا هو الصوت الاول اللي هو اللب لب. فترايكاسبيد مايترال لما ينسدون، هنا ملاحظة مهمة جدا، الصمام لما ينسد يولد الصوت. إذا الصمام انفتح وولد صوت تعتبر هذه حالة مرضية. اليوم بدنا نتكلم عن الأشياء الطبيعية. فالصوت الأول متولد من الترايكاسبيد والمايترال ويولد لنا الصوت الأول. الصوت الثاني الآن، الصوت الثاني عندنا صمامين أخرى هنا، الأول اسمه بولمونري والثاني الأورتيك فالف. بولمونري وأورتيك. البولمونري زائدا الاورتيك، ذول الصمامين لما ينسدون يولدون الصوت الثاني، عفوا هنا مو واحد اثنين، الصوت الثاني. فالصوت الاول مولد من الترايكاسبيد مايترال، الصوت الثاني مولد من البولمونري والاورتيك، ذول الاثنين البولمونري والاورتيك، فيولدون الدب. فراح تصير بهالطريقه لب دب لب دب. فتولدت لنا الان الصمامه الاصوات هذه بالحاله الطبيعيه، الاصوات في الحاله الطبيعيه. طبعا مثل ما تشوفون صمامين يولدون صوت واحد، هنا صمامين يولدون صوت واحد. هذا معناه انه الصمامين ذول لما يولدون صوت واحد معناه هذول الصمامين ينسدون في نفس الوقت. ولكن اذا طلبنا من المريض ياخذ انسبيريشن، ياخذ شهيق اقصى ما يمكن، اللي يصير انه هذا الصوت الثاني راح يصير بيه سبلت، راح ينفصل، راح يصير صوتين. الصوت هذا الثاني اللي كان هو عبارة عن صوت واحد، يعني لب دب دب يعني صوت واحد، شو راح يصير بيه؟ راح يتحول إلى صوتين. خلي أمثل لكم هذا الصوت الثاني، شو راح يصير بيه لما ياخذ الإنسان انسبيريشن؟ راح ينفصل إلى صوتين. فراح أمثل لكم إياها وراها أشرح لكم الميكانيزم. بالحالة الطبيعية وبدون يعني الانسبيريشن الصوت القلب راح يصير لب دب، أما لما ينفصل الصوت الثاني راح يصير لب دروب لب دروب. ليش؟ لأن الصوت الثاني انفصل. طبعا ليش انفصل الصوت الثاني وشنو الميكانيزم وراء انفصال الصوت الثاني؟ طبعا هذه قبل ما أتكلم عن الميكانيزم هذا أمر طبيعي وفسيولوجي يعتبر طبيعي. أكو حالات مرضية ممكن الصوت الثاني يتغير بيه، يعني يرتبط بحالات مرضية، بس الآن نتكلم عن الحالة الطبيعية. طبعا هذا الصمام هنا الليفت فنتريكل راح يضخ الدم، لما يخلص ضخ الدم هذا الصمام راح ينسد، فالاورتيك هنا راح ينسد في حالة الانسبيريشن. ولكن هذا البولمونري، هذا الصمام لما الانسان ياخذ انسبيريشن هذه الرئة ايش راح يصير بيها؟ راح تتوسع الرئة. لما الرئة تتوسع هذه الرئة راح تبدي تستوعب كميات أكثر من الدم، تبدي تسحب الدم. فلما هذا الصمام راح يضخ أو يمرر الدم إلى الرئتين، هذا الرئتين بدها تتوسع، فاللي يصير إنه هذا الصمام راح يتأخر قليلا في انسداده. ليش تأخر هذا الصمام في الانسداد؟ بسبب إنه الرئتين تتوسع بسبب الانسبيريشن، بسبب الشهيق. فاللي راح يصير إنه الأورتا هذا الصمام راح ينسد أولا، وراها البولمونري راح ينسد، البولمونري راح ينسد وراها، وبذلك الصوت الثاني اللي كان عبارة عن صوت واحد مندمج ايش راح يصير به؟ راح ينفصل ويصير صوتين متقاربة. طبعا الاس 2 سبليتنج خلال الانسبيريشن تعتبر طبيعي، خلال الشهيق الاس 2 سبليتنج انفصال هذا الصوت يعتبر فسيولوجي، يعتبر طبيعي. فبهاي المحاضرة يعني الرد اشرح لكم اياه هو الحالة الطبيعية الاس 2 سبليتنج في حالة الفسيولوجيكال سبليتنج. طبعا اكو حالات مرضية مرتبطة بهذا الموضوع اللي هي الفيكست سبليتنج والبارادوكسيكال سبليتنج، ان شاء الله احاول في فيديو اخر اشرح. المهم نفهم انه الاس 2 سبليتنج خلال الانسبيريشن يعتبر حالة فسيولوجيكال، وايضا شرحت لكم الميكانيزم. اتمنى تكونوا استفاديتوا، القاكم في فيديو اخر، مع السلامة.